السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديروا الريزومي ديال لو شابيتر 2 ديال لو رومان اوتوبيوغرافيك لا بوط ا ميرفي دو احمد الصفريوي، وفي نفس الوقت غنديروا لا سيتوياسيون دو باساج. غنوريكم لا سيتوياسيون دو باساج اللي غتجي مع اي حدث تعطى مع هذا لو شابيتر هذا. نبداو على بركه الله. اول حدث مهم في لو شابيتر 2: Le mardi, jour néfaste pour les élèves de MSID. نهار 3 هو نهار كحل عند الدراري اللي كيقراو في المسيد. كولور دو سوندغ يعني نهار 3 لونو كما كنقولوا بحال الفاخر، لونو كحل، ما كيحملوش هما نهار 3. علاش؟ حيت كيعرضوا جميع الايات القرانيه اللي حفظوا من نهار دخلوا للمسيد. يعني نهار 3 كيعطيهم الاستاذ الفقيه قتله، واخا هو ديما ناعس، مره كينوض كيعطي شي واحد بديك الباكيت بديك العصا وكيكمل النعاس ديالو. الحدث الثاني: لاله عيشه اغوندي فيزيت على فامي دو ناراتور. لاله عيشه اللي هي الصديقه القديمه ديال لاله زبيده، واللي هي مرت مولاي العربي اللي كيصنع هادشي ديال البلاغي وكيبيعهم، جات باش تزور العائله لا فامي دو ناراتور، جات باش تزور العائله ديال الراوي. لاله عيشه ساكنه في زنقه الحجامه، وجات عند صديقتها لاله زبيده اللي ساكنه في دار الشوافه باش تزورها. اي اكونسيي على لاله زبيده دالي فيزيتي سيدي علي بوغالب. وجات لقات لاله عيشه صاحبتها هاد لاله زبيده، لقاتها ضرها راسها فيها الشقيقه وداكشي، حيت كانت في الشابيتر الاول في الاخر ديال لو شابيتر انا وضت صباط مع رحمه بسبب ديال النوبه ديال التصبان. ناضت رحمه صبنات في بلاصه لاله زبيده، خدت لها النوبه ديالها وضاربوا بسبب ديال هاد الضربه هادي. ولات لاله زبيده دارها راسها بزاف، وقالت لها اجي يلاه نمشيو نزورو سيدي علي بوغالب. غنبقى نعاود لكم لاله عيشه شكون ولاله زبيده شكون والعمر وداكشي حتى داكشي يدخل لكم راسكم، ما تبقاوش تحملوني نقولوا. ندوزو للحدث الثالث: على فان دو لا فيزيت دو مارابو. في النهايه ديال الزياره ديال هاد لو مارابو، ديال هاد الضريح ديال هاد الزاويه ديال سيدي علي بوغالب، لونفون اللي هو الطفل ديالنا اللي هو سيدي محمد، لو ناراتور لو بيرسوناج برينسيبال اللي عنده 6 سنين، اي غريفي باغ ان شا، قمشو واحد المش. il tombe malade صافي هو يمرض. يعني سيدي محمد قمشو واحد المش، بقى كيتقريط مني مشى مع ماماه لاله عيشه لهاد سيدي علي بوغالب الزاويه ديال سيدي علي بوغالب، مشى واحد المش. مني قمشو داك المش ورجعوا لدار الشوافه. il bénéficie d'un repos de jour et demi. صدق هاد سيدي محمد بحال كنقولوا رابح واحد يومين ونص ديال الراحه، ما مشاش للمسيد يومين ونص. الحدث الموالي: لي سالوطاسيون ماتينالي مونوتون ايشونجي اونتر لي فام دو دار الشوافه. سيدي محمد ما مشاش للمسيد، بقى في الدار حيت مريض وداكشي، يعني وحضر لهادوك التحيه اللي كيبقاو يديروا العيالات مع بعضياتهم في دار الشوافه. يعني لاله زبيده كتقول لها كي دايره فاطمه بزيويه بخير، اخرى كتقول لها بخير، يعني نفس الهضره نفس الاسئله ونفس الاجوبه ديال كل نهار كيبقاو يعاودوهم. هاد لي زابيطون دو دار الشوافه كيسولوا في بعضياتهم بنفس الطريقه، يعني كل واحد عارف السؤال ديال الاخر، يعني باقي الاخر ما كملش السؤال وكيجاوبوا الاخر. الحدث اللي قبل الاخير: انفورماسيون سور لي زوريجين دي بارون دو ناراتور. لو ناراتور ديالنا الراوي بدا كيعاود لينا على الاصول ديال الوالدين ديالو، ديال الام ديالو اللي هي لاله زبيده، وديال الاب ديالو اللي هو المعلم عبد السلام، فين كانوا ساكنين، مني تزوج باه بمو، منين تعلم المعلم عبد السلام الحرفه ديال التيسوغو، وعلاش ما دارش التجاره، علاش احترف هذه المهنه هذه. هادشي كامل عاودوا لينا سيدي محمد في لو شابيتر 2. لو كادو اوفير باغ رحمه ان كابوشون دو فيغ. رحمه واخا مخاصمه مع موت لو ناراتور اللي هي لاله زبيده، عطات لسيدي محمد واحد الكادو اللي هو كابوشون دو فيغ. ديك واحد الزجاجات كيكونوا لاصقين في التريه، عطاتها ليه. هذيك الزجاجه عجباتو وغيديرها في ديك لا بواط ا ميرفي ديالو. ندوزو دابا باش نشوفوا لا سيتوياسيون دو باساج كيفاش غادي نادابتيوها مع الاحداث اللي كاينين في هاد لو شابيتر. اللي باقي ما خبط جام يخبطها دابا. La situation de passage. Ce passage est extrait du roman autobiographique La boîte à merveilles d'Ahmed الصفريوي. هذا الباساج هذا اللي عندنا مأخوذ من السيرة الذاتية اللي هي لا بواط ا ميرفي اللي كاتبها أحمد الصفريوي. إلي جوست أبخي، يعني هذا الحدث اللي أنا دابا غنقرا في هذا لو باساج اللي غيعطيكم الأستاذ جا يعني من وراء اش، يعني شنو هو الحدث اللي قبل منه. خاصكم تشوفوا الريزومي اللي درنا هنا. ايسي ملي تبان لكم ايسي، هنا غتهضروا على الحدث اللي كاين في لو باساج اللي قدامكم، وهنا غتهضروا على الحدث اللي وقع قبل من لو باساج اللي قدامكم. زقيو معايا نوريكم مثلا كيفاش.
بحال مثلا نهضروا حنا على ان سيدي محمد كيعاود لينا على النهار ديال الثلاث اللي ما كيحملوش، غنقولوا إلي جوست ابري. هنا غادي نديرو قلنا الحدث اللي قبل و ايسي، وهنا اللي من وراها غنديرو الحدث اللي عندنا في لو باساج. نفرض حنا مثلا في لو باساج اللي عطاكم الاستاذ نهار الفرد كيدوي على نهار الثلاث اللي كيعاود لينا فيه سيدي محمد انه ما كيحملش نهار الثلاث حيت كيبقى خايف من الفقيه اللي يضربو. الحدث اللي وقع قبل من هادشي هذا هو اللي كاين في لو شابيتر 1، هو المخاصمه ديال لاله زبيده مع رحمه. يعني نصوبوا لا سيتوياسيون دو باساج دابا، تبعوا معايا مزيان. غادي نكتبوا هادشي غنوصلوا هنا، غنديروا إلي جوست ابري لا ديسبوت اونطخ لاله زبيده اي رحمه اكوز دو لا ليسيف. نديرو هنا مثلا ضروري هاد الجمله هادي خصها تقاد باش تجي مع هادي. غادي نقولوا ici le narrateur décrit le jour de mardi qui était le jour néfaste pour les élèves de مسيد مثلا. المهم غادي تقادوها واحد شويه باش تجيكم مع هاد البارتي هادي. اما هنا دائما غتهزوا الحدث كما هو وغادي تحطوه غيجيكم غالبا مقاد. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو، وإلا بغيتو نكمل في هاد لي سيري ديال الفيديوهات ريزومي زائد سيتوياسيون دو باساج ما تبخلوش عليا بجام. والى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله والى معلومه جديده.